مفاجآت في اللائحة ديال المنتخب الوطني المغربي ما كتساليش. عودة آدم مسينا، دخول الخياطي، واش زياش غادي يرجع قريبا؟ تابع الفيديو الأخير باش تعرفوا التفاصيل. اليوم غادي نهضروا على اللائحة ديال المنتخب الوطني المغربي مباراة افريقيا الوسطى وليسوتو، وغادي نشوفوا شكون ابرز العائدين وشكون اللي غيدخل لائحة اسود الاطلس لاول مرة. اللائحة اللي عليها الناخب الوطني وليد الركراكي جات على الشكل التالي: في حراسة المرمى كل من ياسين بونو ومنير الكجوي، ثم صالح الدين شهاب، وكذلك جديد اللائحة ايوب الخياطي. اما بالنسبة لخط الدفاع فتم المناداة على كل من اشرف حكيمي، نصير مزراوي، عبد الكبير عبقار، جمال حركاس، نايف أكرد، أدم مسينا العائد الجديد، أدم أزنو، وكذلك يحيى عطية الله. أما بالنسبة لوسط الميدان فكاين كل من سفيان أمرابط، أمير ريتشاردسون، إلياس بن صغير، أسامة تيرغالين، عز الدين أناحي، أسامة تيرغالين، عز الدين أناحي، بلال الخنوس، إسماعيل السواري. أما بالنسبة لخط الهجوم فالناخب الوطني أعطى الدعوة لكل من إلياس أخوماش، إبراهيم دياز، سفيان رحيمي، أيوب الكعبي، يوسف النصيري، أسامة الصحراوي، ثم عبد الصمد الزلزولي. أول نقطة مضيئة في اللائحة هي عودة آدم مسينا للأسود بعد فترة غياب بسبب الإصابة. رجع مسينا وهاد المرة كيقدم مستويات ممتازة مع فريق تورينو في الكالتشو الإيطالي، بالرغم من أنه كيلعب بالقدم اليسرى لكن عنده بنية مورفولوجية ممتازة كتخليه يفوز بالتحامات ويدافع بقوة. تصوروا غير كيفاش غادي تكون ثنائية ديالهم مع نايف أكرد بحال كما شفنا مع عقار او حركاز. شنو رايكم؟ واش مسينا غادي يعطي الاضافة اللي خاصنا في الدفاع؟ الناس كاملين كيسولوا على زياش واش غادي يرجع للاسود ولا لا. حسب بعض المصادر الموثوقة زياش غيرجع فور ما يلعب مع نادي او يلقى فريق جديد باش يعاود يثبت راسو للمدرب ديال المنتخب. فضل يستبعدوا في هذه اللائحة حيت كيعتبروا ماشي في التنافسية اللازمة. السؤال اللي كنطرحوه عليكم، واش كتشوفوا ان عودة زياش في هذه المرحلة ضرورية؟ غنسمعوا رايكم في التعليقات. احسن خبر في هذه اللائحة هو تواجد المهدي الخياطي اللي كان كيتسنى الفرصة ديالو باش يمثل المنتخب الوطني. الخياطي كان كيبان بمستوى عالي في الفترة الاخيرة، يستاهل فعلا يكون في اللائحة. شنو رايكم؟ واش الخياطي غادي يكون عنده تاثير الكبير مع الاسود؟ هذه كانت نظره سريعة على ابرز الاسماء في اللائحة ديال المنتخب الوطني المغربي. عوده مسينا، تطلعات عوده زياش، تواجد الخياطي. خليو لينا رايكم، واش كتشوفوا هاد الاسماء غادي تكون فعلا الاضافة اللي خاصنا؟ ما تنساوش ديروا لايك واشتركوا في القناة. نشوفكم في الفيديو الجاي. السلام عليكم.